اخوك انت يا زول موبايل عديل وبيضرب بيضرب. اتلفت كمان ما يكون كمان هسه احد يجي يقول لك ده تلفوني. عارفين حظنا نحن، المرة اللي فاتت لقينا التليفون دفعناه لقيناه كفر. مستعجل مستعجل عليه شيلتك، مستعجل عليه شيلتك، اصبر يا زول اصبر. افتح الاستيكر. اسمع يا سعادة، لو ماشي في الشارع اعمل حسابك، الناس ديل منتشرين لك في الشوارع وموزعين صورك على ناسه. كلمناك قلنا لك نسرين دي اخطاها ما سمعت كلامنا. اجري سريع وصل البيت، واول ما تصل اقفل تليفونك ده افتحه العصرية. سامح سامح سامح. هم بالتليفون راصدينك انت وين ولابس شنو. اجري اتبلم اتبلم. اتبلم شنو؟ ما يشوفوك، اجري. اجري. جريت يا زول. حيانا مرقي مرقي مرقي. مالك في شنو؟ هو انا ما اعرف شنو هذا، انا ما كتمت فيني الليلة. مالك؟ مالي شنو هذا؟ مالي نجيب شوك هذا، راح تعالي نوريك انا. اجري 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 اجري. لا اله الا الله، قطعوا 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 والله يا جماعة. يا راجل في شنو قال لك تبي؟ التليفون ضرب، التليفون ضرب. افتح الميكروفون ده. اسمه الاستيكر يا ماما مثلقه. اسمع هنا، نحن عائلة صعبة جدا وحقنا ده ما بنسيبه. دي منو؟ ما بعرف والله، التليفون ذاته مو حقي هنا، ذاته والله مو حقي. بتعرفني؟ بتعرفني زي جوع بطنك. نسيت الكلام المعسول اللي كنت بتقوله لي؟ ولما بقينا للعرس تخلينا مركبين الصيوان وما تجي؟ الليلة شيل شيلتك، أهلي فتشوا لك وراصدين لك بالجي بي اس، ناس ضبح. أجهز للموت. لا تعرس فيني؟ أبداً. الليلة ما بخليكم، والله الليلة أكسر لك راسك، أنا عامل زي لا، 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 عشان يا مرة كيف يا زول كان يصلي عليك، التليفون ضرب، التليفون ضرب، تعال. حقيقي. التليفون ضرب. أفتح لك الاستيكر؟ أفتح لي. أفتح الاستيكر، ها. ألو. أسمع، معاك سعادة. الحمد لله، براحة جات براحة، ده سعادة ذاته. هاي. ألو. دي منو اللي بتتكلم معاك دي؟ اوعى تكون دي نسرين. هي انا ماجدة مرته. الحمد لله. اسمع يا سعادة، والله انت في ناس والله لما فوق خبصوبك الواقع قالوا لا تجي الحلة، لا تمشي الجامعة، لا تتحاوم، لا تمرق من بيتكم، عندهم ليك بس طبع، بس عينك للطبع. خلاص انت جيب التليفون في نفس المكان اللي لقيته فيه وخده تحت الحجر، واوعك تتلفت وراك ولا انت ما بتعرفني، بعدين بوريك وش الككو. لا يا اخوي، لا ككو لا اقدر انت، خلاص انا بجيك، انا بجيك، انا المحل ده ماشي عليه، ها؟ ماشي على سعادة. جايك. والله ذاتها مشكلة عويصة ذاتها، هسه الموبايل ده خشينا، خديناه ويقوم يجي واحد مو سعادة يشيل يدخلنا سعادة ذاته في مشاكل كمان. لكن أقول لك كلام أنا برياو، كان بقى سعادة بعرفه. يقولوا زول مانع ذاته. والله غايته، ورطة غايته بس وقعنا فيه. لكن سعادة ذاته هسه يعرفني كيفين ذاته إن أنا خديته والله ما خديته. لكن بريا اللي بيجي يشيله ده يا أنا يا هو. هنا شنو؟ ايش جنب عربية ده؟ هذا ده حرامي، ده حرامي. بس قبضتك يا ورل، داير تشيل تليفون سعادة؟ أنا سعادة ذاته. يا.